صباح الخير، مساء الخير، السلام عليكم ورحمة الله. شلونكم؟ اشتقنا لكم. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة موضوعنا حنتكلم عن اه ازيكم عاملين ايه؟ شكرا لكل متابعيني بالقناة، شكرا للمشتركين معي بالقناة، شكرا للتعليقات الجميلة بتجيني. عايزين نوصل 3000 لايك، يلا يا شباب شدوا همكم كده، الهمة عايزين نشد الهمة. عارفين حنتكلم عن ايه النهاردة؟ صح، هنتكلم عن الشخير. الشخير، انا كنت من شوية بشخر، ما معظمنا بيشخر. طيب، عايزين نعرف ايه هو الشخير. هو اهتزاز في الاجزاء التنفسية، وهو الصوت الناتج عن حركة الهواء المتعسرة خلال التنفس اثناء النوم. تمام، يبقى هو اهتزاز في الاجزاء التنفسية، وهو الصوت الناتج ايه ده؟ الصوت ده ايه؟ ده ايه؟ هو الصوت الناتج عن حركة الهواء المتعسرة، يعني في صعوبة بالتنفس اثناء النوم. بعض الحالات يكون في عندها صوتها ناعم بالشخير، وبعض الحالات عندها صوت مزعج بالشخير. حافظينهم دول، عارفينهم اكيد، احنا عارفينهم كلهم دول. طب الشخير ده قد يكون علامة او انذار لانقطاع التنفس انسداد النومي. طيب، ويكون علامة لحاجة كبيرة. تمام. طيب، يسبب الشخير ده الحرمان من النوم للراجل اللي بيشخر واللي حواليه اكتر. يعني ده مش بس اللي بيشخر ما بينامش، بيعملوا قلق، اللي حواليه برضه مش عارفين يناموا خالص. شوف الصورة دي، ايوه كده. شوف ازاي الراجل متضايق من الست بتاعته وهي بتشخر. دلوقتي الستات هتلومني جامد يعني، بس الستات والرجاله برضه بتشخر. طيب، يبقى يعمل ايه؟ يعمل صعوبة للإنسان الموجود، يعني بيخليه ما يعرفش ينام، لا هو ولا اللي حواليه. طيب، بالإضافة إلى الشعور بالنعاس بالصباح. فالشعور بالنعاس الصباح ده بيعمل ايه؟ بيعمل تهيج، ضوجان، نقص التركيز، يعني مفيش تركيز خالص عشان مش نايم كويس. طيب، كشفت الدراسات بأنه ممكن أن يؤدي إلى نوبة قلبية. يعني ازاي الشخير يؤدي إلى نوبة قلبية؟ هقول لكم ازاي. ربطت دراسات حديثة بأن الشخير، بأن اهتزاز الشخير المرتفع تنقل إلى الشريان السباتي. اهتزاز الشخير مرتفع ده ينتقل إلى الشريان السباتي، وتطور الترسبات التصلبية، يعني بتعمل ترسبات تصلبية بالشريان السباتي. طيب، الشخير المرتفع يسبب اضطراب في تدفق الدم في الشريان السباتي. تمام، هو ده اللي بيخلي ايه؟ اللي بيعمل الجلطة اللي قلت لك على النوبة القلبية. طيب، أسباب الشخير ايه؟ يعني عايز أعرف ايه أسباب الشخير. طيب، أول حاجة انغلاق المجرى الهوائي. طيب، وتاني حاجة رخو، يعني انغلاق المجرى الهوائي. أو تاني حاجة ضعف الحلق، بيكون في ضعف بالحلق، ضعيف. انحراف الفك. 4 تجمع دهون. 5 انسداد الممرات الأنفية. 6 المرخيات كالكحول والأدوية. المرخية للعضلات فبترخي الحلق، يعني واحد ياخد منوم مثلا او مرخي الجسم باسط العضلات، فبينام بيرخي الحلقة عنده، فبيحصل ايه؟ بيشخر. بيحصل ايه؟ النوم على الظهر. النوم على الظهر ما يؤدي الى ايه؟ رجوع اللسان الى مؤخرة الفم. يعني واحد نام على ظهره كده، فبيرجع اللسان بيرتخي، فبيحصل ايه؟ بيشخر، بيرجع اللسان الى مؤخرة الفم. سبحان الله. عشان كده وصلنا الرسول عليه الصلاة والسلام، صلوا عليه عليه الصلاة والسلام، ننام على جنبنا اليمين، أفضل حاجة وأجمل حاجة والله للظهر وللشخير ولكل حاجة، وما ينطق عن الهوى. سبحان الله. طيب، عايزين نعرف علاج دي، هل في ليه علاج الشخير ده؟ ونفضل كده متذنبين ومذنبين ستاتنا معانا واصحابنا معانا ويشخرونا يستحملوا والمخدات؟ شوفوا الصورة دي. طب الصورة دي عشان ما تقولش بس انه الستات بتشخر، ادي الرجالة بتشخر اهو. بعدين دراسات قالت لك انه الرجالة اكتر يا ناس هم بتشخر اكتر من النساء.
بعدين الستات لازم نديهم عذر، اكيد تعبانين في الشغل ورايحين وجايين وعاملين ونفخين وعيال ومطبخ صح، فلازم ندي لهم عذر. طيب، علاجه هديكي علاجه ما تخافيش. اول حاجه تخفيف الوزن، تاني حاجه ايقاف التدخين، تالت حاجه بخاخ الانف لانه في حاجه بيفتح ممرات الهوائيه، لانه الجيوب الانفيه زي ما قلت بتعمل حاجه اسمها الشخير. طب في حاجه برضو اسمها ملاقة الانف. اخر حاجه بنيجي لحاجه اسمها العمل الجراحي، اللي الناس عندهم حاجه اسمها اللحميات، لحميات زايده، فهنا بنضطر نعمل او قرينات، فبنضطر نعمل ايه، عمل جراحي لانحراف الوتيره او اللحميات نشيلها، فبتساعد زوائد اللحميه، فبتساعد انه ايه يوقف الشخير. بتمنى لكم ما تشخروش كتير وتناموا بالسلامه وتناموا كويسين ومرتاحين. وشكرا لكم، شكرا لكل المشتركين بقناتي، شكرا لكل المشخرين بقناتي. ويا ريت دعم اكتر يعني، بشكركم. السلام عليكم ورحمة الله.